أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان والسماء والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم وربك الأكرم وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان
الذي علم بالقلم الذي